اي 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 خوتي خواتي، السلام عليكم، مرحبا بكم reaction تيتواني او تيتواني reaction او الياس تيتواني، واحد من هادو هو انا شخصيا. المهم 16 بار مع rappeur جديد ومع MC ميكو كذلك. وكيف حكاو لي على ال track ديال 16 بار هذا بالضبط، قال لك حاجة قوية جدا، يعني بزاف ديال الميساجات منين نزل MC ميكو في ادرينالين وصلوا لي بزاف ديال الميساجات على ال track هذا، قال لك حاجة نار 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 نار. واصلا انا directement قلت راح نصورو حيت ادرينالين ان شاء الله، ولا احيانا ربي وطولنا ربي في العمر غادي تشوفوني في ادرينالين حتى انا ان شاء الله. واللي حاب يشوف تيتواني في ادرينالين وخليونا في التعليق نشوفوكم، والله اقسم بالله حتى ادرينالين كويفه راح يشوف التعليق. يعني خليونا التعليق، اللي حاب يشوفني في ادرينالين يكتب في التعليق حابين نشوفوا تيتواني في ادرينالين او لازمنا نشوفك في ادرينالين او شيء. يعني المهم يعني انتم جيش تيتواني عاد تصنعوا شي حاجة. المهم غادي نشوفوا كم الناس اللي غادي تتعلق بهذه التعاليق هذه، وغادي نعمل واحد spécial dédicace ليلو في الانستغرام كذلك على الاكيد هذيك. وكذلك باش نقول لكم حاجة اخرى، الانستغرام ديالي غتلقاوه في اول تعليق. دخل الانستغرام ديالي غتفرقع فيها follow زرقاء، واستنى غدا ان شاء الله 9:30 بتوقيت المغرب و10:30 بتوقيت ليبيا غادي يكون live مشترك انا واخي العسري react. دخل الانستغرام وخليك عندك تساؤل، سؤال، اي شيء، اي حاجة تحب تشوف، حاب تطلع معي في ال live، حاب اي شيء، الانستغرام غتلقاه في اول تعليق. وحاب نشوف غدا ان شاء الله بهذه الساعة وهذا التوقيت اللي قلت لكم، حاب نشوف ال live نفرقع بالبشر. Peace and love. نبداو ال track ديال MC ميغو 16 بار بالليبي، dédicace لكويفا كويفا. 16 بار، جوج 32 بار. انا مصدوم والله، اقسم بالله العلي العظيم انا مصدوم. نقول لك واو واو، احسن 16 بار دازت في ادرينالين، اقسم بالله العلي العظيم. حاليا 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 احسن 16 بار هي ديال MC ميكو. كانت الاولى ديال احمد شافي. واو واو واو، وسمعت واحد الحاجة old school، سمعت واحد كمية الحاجة وال flow والموسيقى وحتى الكليب. واو، انا هاد الحاجة فحال هيدا وكان تيليسارجيها في باش نصور عليها reaction، كنصور عليها reaction، من بعد كنقلب التليفون ديالي كنبقى نتمزك ليها. MC ميغو كلامه كله واضح، كلاشات، معاني، كل شيء حاضر. حتى هو MC ميغو علاش انا تجيني فهم ديال الكلمات ديالو سهلة، حيت هو اللهجة المغربية، يغني قريب من اللهجة المغربيه، يعني كاين بعض الكلمات تقدر تفهمهم، نقدر نفهمهم، يعني كون غناهم بالليبي ما كنتش نفهمهم. يعني كاين بعض ال paroles باللهجة المغربية يعني اللي كتزيد تسهل لك المرادف ديال الكلمة اللي قبل واللي موراها. MC ميغو والله كبير يا اخي، ابدعت ابدعت في ادرينالين، والله ابدعت في 16 بار يا اخي، والله اقسم بالله لا شفت الابداع في 16 بار. والله مصدوم يا اخوان، والله 32 32 32 بار، the fuck اصاحبي. MC ميغو حتى في القناة ديالو ما كينزلش هاد البروجيات بحال هكا old school قاس. عنده تراكات قويين MC ميغو، rappeur قوي وعنده بلاصة في الساحة الفنية ديالو، انما شفت في هاد ال track كمية ال old school وكمية الانفعال وكمية ديك الشيء، ما كاينش ال décalage، الاخطاء ما كاينش الاخطاء. انا حبيت نشوف الاخطاء انما كنتصدم انا، يعني كتشوف ال flow، كتشوف ال instru، كتشوف الكليب، كتشوف اللقطات، كلشي متناسق. انا هذا هو ال old school اللي كنعرف، هذا هو الراب اللي كنعرف، هذا هو الهيب هوب، هذه هي الحياة ديال الهيب هوب. يعني هكا خصو يكون، يعني اي واحد في ليبيا او خارج ليبيا او داخل ليبيا او برا ليبيا، تونس، الجزائر، المغرب، اي واحد لازم يتقن ال old school، يتقنوا بجميع المرادف ديالو. ال old school كيكون بالصوت، كيكون بالموسيقى، كيكون باللباس، كيكون حتى بالتصوير، كيكون بكل شيء ديالو، يعني اتقان في جميع. و dédicace لكويفا كويفا احمد، والله dédicace لك على الكليب، صنعت يا اخي، ابدعت، حتى انت ابدعت وحتى انا ابدعت، حتى انا ابدعت في ال reaction. ديروا لي like. والله بكل صراحة احسن 16 بارر في الليبي سمعته لحد الان، يعني متصدر، يعني اللي صورت عليهم reaction ات، هذا هو احسن track اللي سمعته في 16 بار، واللي ابدع وسط تيفي وابدع برنامج ادرينالين وواو. وكتستناني نتفرج حلقة ديال MC ميغو. وطرحت واحد السؤال، ما عرفتش واش جاوب، واش تم سأل ذلك السؤال او لم يسأله، يعني لازم ندخل نتفرج حلقه. المهم، الا كنتي ولاتي اول مرة كتفرج في هذا هو، لتحت تلقى subscribe، اشتراك، بوطونه حمراء فرقعه مزيان، وفعل ديك الجرس كذلك. المهم، هذا الفيديو هذا غتلقاوه في القناة الاولى، يعني التطواني ال reaction، تطواني reaction، غتلقاوها في التطواني reaction. المهم، حبيت نقول لكم حاجة اخرى، يعني باش نفكركم فيها، live غدا ان شاء الله الساعة 9:30 بتوقيت المغرب و10:30 بتوقيت ليبيا في الانستغرام ديالي، غتلقاوها في اول تعليق. دخل اول تعليق تلقى الرابط الانستغرام ديالي، دخل فرقع في هذيك follow زرقاء، وحاب نشوف ال live ونشوف اسئلة ونجاوب على كل شيء ويكون جو مليح. انا الفكرة هذه جاتنا، كنا جالسين انا واخي عاملين live في الاسبوع اللي داز، وكان واحد التفاعل بسيط واسئلة بساطين، وطلعنا ناس معنا في live وحكينا وضحكنا وكل شيء، يعني والله تفوجنا وناس عرفناهم. peace love لكم يا اخوان، وخليكم معنا في الانستغرام وكذلك. المهم، ما تنساش تفرقع abonner، subscribe، اشتراك، بطونه حمراء فرقع مزيان. وباش ما ننساش كذلك ال lien ديال هذا الرابط ديال هذا ال track تلقاه في صندوق الوصف لتحت، دخل فرقع فيه هذيك ال like. MC ميغو في هذا ال track لازم يتفرقع like، وحتى قناة وسط تيفي لازم تفرقع subscribe. فرقعوا ادرينالين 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 ادرينالين، فرقعوا هذيك subscribe ديال ادرينالين. peace and love، والسلام عليكم والى reaction قادم ان شاء الله. خلينا نتعطلوا شوية نجيبوا اعلانات، لازمنا فلوس باش نجيبوا كرسي جديد، هذا الكرسي تكسر، لازمنا نجيبوا كرسي جديد. وكيف شفتوا، ما عرفتش واش وريتكم الكرسي تكسر ولا ما تكسرش، باش ما تعرفونيش انا كنكذب ولا شيء، الكرسي باقي فيه. oui صافي، هذه نخليوها شعار هذه. السلام عليكم، هادشي اللي غادي نقولوا، وكنتمنى تكونوا اتمام حال وبخير وعلى خير. والف تحية كاع اخواننا الليبيين اللي قراب واللي بعاد، من الجنوب، من الشرق، الغرب، الشمال. dédicace لكاع اللي حي واللي ميت، والله يرحم الكل. المهم، باش ما نبقاش نغلط في الكلام، السلام عليكم، السلام، جريو عليا جريو عليا جريو عليا. السلام عليكم، peace love.